بجد بقى يا جدعان، وبعيد عن اي حاجه، انت ايه؟ لا بجد والله، اصل الموضوع مش عقلاني يعني. بجد اللي بيعمله في ارض الملعب دوت كلمه حق تتقال، ما شفتوش من زمان قوي يعني. بجد انتوا وقعتوا عليه منين؟ ما شفتش الكلام ده مثلا من مهاجم في الدوري المصري بيشوط ضربات جزاء كويس، بعيدا عن ضربة جزاء الزمالك يعني، فاولات مسطرة، كور بدماغه كويس جدا، بيشوط من بره ال 18 ومن جوه في الفينش رهيب. لا بجد بجد احسن مهاجم في مصر، ولو كمل بالاداء ده بجد احسن مهاجم في افريقيا. حتى جون حسين الشحات كان اصلا هو اللي مشترك فيها يعني، هو لولا ان هو شاطها ودخل وخبط وحجز وعمل وشاطها والجون صدها ردت لحسين الشحات حطها جون والجون فاضي يعتبر. كمان لسه راجع من اصابه تقريبا بقاله ماتشين. للامانه اداء عالمي من وسام ابو علي يعني، جايب هاتريك النهارده وهو متسبب تقريبا في الجون الرابع، يعتبر اصلا سوبر هاتريك. ان هو كمان بيجيب الفورمه بتاعته بسرعه، دي حاجه بجد بجد تشهد له. لازم كلنا نطلع نتكلم ونقول عليه انه فعلا فعلا لعيب كويس جدا، واي بني ادم هيقلل منه او هيقول عليه ان هو لعيب عادي او مهاجم عادي يبقى بجد ما بيفهمش. بعد اذن كابتن الخطيب، انت وقعت عليه منين؟ اتمنى سرعه بيعه. مهاجم زي دوت فخر للعرب، يكسر الدنيا في اوروبا، كمان تستفيد منه ماديا بطريقه كويسه جدا. فبجد لا بجد برافو وسام ابو علي والله.